الغموض. شي انا فاش كنقول الغموض، Égal quoi؟ الغموض، الغموض، حتى حاجة ما معروف. الناصري هو الغموض، حتى ما كنعرفوا عليه حتى شي حاجه. اسيدي شوف، الغموض وهو خصني نجي نتكلم مع السي عادل وما يزاوي السي عادل. خصك تجاوبنا. باش ماشي نجاوبك انت. تطلب، كنت كتطلب الجواب. راك انت عندك ولكن كتطلب انك تحاول دير واحد الستار على الاجوبة اللي عندك. لا، علاش؟ انا خليني نسولك باش تجاوبني. ها انت انا دابا نجي معاك، انا نجي معاك. سيدي، راه. العام الاولاني انا باقي عاقل، جيتي في le 30 ها 36 2014، العام الاولاني. عقلتي جا كاع جا من العام الاولاني. كان اول نهار في رمضان. كان اول نهار في رمضان، مزيان. جيتي، الوداد كان عندها واحد 5 المليار و800 ولا 6 المليار ديال الكريدي. جيتي انت في العام الاولاني في السلف في الجمع العام، قلتي لينا بانه الوداد ما عرفناش كيفاش بقدره قادر بقات عندها مليار و600، اذا 5 المليار مشات، ياك؟ وسيرتي قلتي بواحد 8 المليار جبتي اللعابه وشريتي اللعابه. واخا يكون عندك الفانوس ديال علي بابا ما غاديش تقدر تحل كاع هاد الملاير هادي. علي بابا. وكاينة هضرة. علي لا. بابا شفار. حيت ماشي. علاش؟ حيت هو كيخدم بالميكا كحله، ها؟ فلوس l'espèce، ميكا كحله، l'espèce، كيخدم غير ب l'espèce، كيعطي اللعابه l'espèce. الكره حنا عارفين خص l'espèce. ما فهمتش، بزاف الناس قالوا بانك بقيتي كتخسر الفلوس، الفلوس انت ما عرفتيش دير ليها les factures ديالها. بزاف الناس قال لك راه كاين كدير تبييض الاموال. بزاف الناس قالوا بانه الفلوس هادو اللي كتجيبهم، منين كتجيبهم؟ ما هذه يمكنش. هذه هضره ديال الحلايقي. لا لا، هذه هضره لا لا لا، هذه هضره كاينه. لا، شوف، إلا دابا قول لي كيفاش قدرتي. فسر انا، الحلايقي ما يجمعش الناس. راه الحلايقي دائما راه هو مديور باش يجمع الناس. ما يمكنش انت كتطلب مني في السرية ميكا كحلة، لا عطيتي للناس وهذا واقع. مليار. هذا راه واقع. ماشي هذا هو الواقع. لا، هذا هو راه الواقع. الواقع شيء ثاني. الواقع وهو ان راه حنا كنخدموا، راه تنخدموا عن طريق البنك وكنخدموا عن طريق الفواتير ونهار الجمع العام كنوضحوا داك الشيء كامل، نهار شحال دخلنا في المباراه، شحال شرينا باكيات زيت، شحال شرينا قرعه جافيل. زعما دير الاشارة. انا الاشكالية وهو ان دائما كان شي كيدوي على الميكا كحلا، شي تيدوي على تبييض الاموال. الفلوس الا بغى يبيضهم شي انسان راه كيمشي يستثمرهم، شي تيضيعهم. لا، ما المفهوم ديال تبييض الاموال مازال ما فهمتوش انا، حيت كتدوي عليه انت دابا. انت راه كتقول واحد الكلمة اللي كيسمعوها واحد العدد ديال المستمعين وكيعتقدوا ان لانك انت ربما كتحمل صفه صحفي ولهذا كيتم الاخذ بالكلام ديالك. اذا راه شوف، راه كتخلقوا واحد الاشكالية كبيرة سي عادل. الاشكالية الكبيرة وهو انه كدوي مع واحد العقول اللي كتصدقكم. راه ماشي بهذه الطريقه. واحد تقول تبييض الاموال، شنو هو تبييض الاموال؟ راه عندهم واحد تبييض الاموال راه عندها واحد القاموس ولا عندها واحد اللغة سائدة في العالم. انا لو بغيت نبيض غادي نجي نشري ربما هذه العمارة ولا نجي نشري هذا الاستوديو بثمن باهظ على اساس انه باش يكون عندي. اما انا غادي تكون عندي انا الفلوس وغادي نمشي نخسرهم ونقول كنبيضهم، راه حرقتهم هادو، ماشي خسرت بيضتهم. لا لا، كي غادي تقول لا الفلوس بالعقل. شوف، tous les clubs. علاش العقل؟ علاش كتقول كتخرج العقل دابا؟ الهضرة اللي كتقول. لعابه ديتي لهم ميكا كحلة. عادل، عادل. شوف، ديت لهم ميكا، لا شوف دابا غير عادل، tous les clubs عندهم الميكا، تعرف علاش؟ لا غير بلاتي، لا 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 لا. يدبر راسو. دابا انتوما ياك الناس كيجيو كيشروا ال ticket في la caisse. كيخلصوا بالشيك ولا كيخلصوا بال liquide؟ كيخلصوا بال liquide. ما عندهاش علاقه. هذيك la recette، هذيك la recette. لا، ما عندهاش علاقه، لا علاقه. c'est tous les lundis matin عندك les clubs كيمشيو للبنكه. لا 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 لا، ما عندهاش علاقه. الله يجازيك. ماشي هذوك الميكات الاخرين هذوك. غير باش نكونوا ما نكونوش كنتفاعلوا على الهضرة الخاويه، نتفاعلوا. لا، هذه ماشي هضره خاوية اللي غادي يسمعوها الناس وتكون ايجابيه. لا لا، ماشي هضره خاويه. الله يحفظك، الله يحفظك. مزيان، انا نمشي معاك. العام الاول قلتي لنا مليار و600، العام الثاني ما قلتي لنا والو. لينو هذاك النهار في l'émission مع حميد قال لنا الناصري جا عطى الوداد فلوس. اش عطيتي للوداد انت؟ قول لي. Il a sauvé le club. الله يخليك، عطى الوداد. الله يخليك. الله يخليك، يشوف على راسو. شوف، اولا الوداد.